السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة معانا عرض جديد من شركة الماهر للتنمية العقارية في اسكندرية، مدينة 6 أكتوبر، شاطئ النخيل العجمي، الكيلو 21. النهاردة العرض بتاعنا شاليه بحري شرقي في شارع رئيسي 25 متر زي ما انتم شايفين، بسم الله ما شاء الله. وهنا معانا شارع من زاوية تانية، بسم الله ما شاء الله. هنا عندنا الشارع اللي بيودي للبحر على طول مباشرة، مفيش حوالي 5 دقايق مشي. وهنا عندنا واجهة الشاليه، واجهة العمارة. مساحة الشاليه 150 متر. يا ريت كل اللي يشوف الفيديو يذكر الله ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. شاليه مرتفع عن الأرض. هنا عندنا البلكونة، بلكونة كبيرة، بلكونة كبيرة في الشاليه، بسم الله ما شاء الله. وهنا عندنا طرقة خاصة بالشاليه، بسم الله ما شاء الله. الشاليه للبيع كاش وقسط على سنتين. الأسعار قابلة للنقاش سواء في الكاش أو القسط. وهنا عندنا طريقة التوزيع من زاوية تانية، بسم الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هنا عندنا باب الشاليه وال reception، reception كبير، بسم الله ما شاء الله، وتشطيب جميل جدا وهادي. هنا عندنا واجهة المطبخ، وهنا عندنا أول غرفة نوم، غرفة نوم بحمام. هنا عندنا غرفة النوم. وهنا عندنا الحمام الصغير. بسم الله الرحمن الرحيم. وهنا عندنا المطبخ من الداخل. وهنا عندنا الريسبشن من زاوية تانية. مطبخ كبير، بسم الله ما شاء الله. وهنا عندنا أول غرفة نوم. وهنا عندنا تاني غرفة نوم. وهنا عندنا الحمام الكبير. يبقى مكونات الشاليه بتاعنا 3 غرف نوم ان شاء الله، و2 حمام، وريسبشن كبير، بلكونه كبيره وطرقه خاصه بالشاليه. للبيع كاش وقسط على سنتين. وبكده العرض بتاعنا انتهى، وهنتكلم مع بعض عن التفاصيل. وبكده العرض بتاعنا انتهى، وهنتكلم مع بعض عن التفاصيل. العرض بتاعنا النهارده ان شاء الله شاليه في قلب الخدمات، بحري شرقي، مساحة 150 متر، مسجل في جمعية القوات المسلحة، وعداد كهرباء، عداد مية، حصة في الأرض، 1/12، ليس عليها أي مدنيات ولا متأخرات، آخر وصل مية وكهرباء، الاستلام فوري. مكونات الشاليه 3 غرف نوم و2 حمام ومطبخ أمريكاني وريسبشن كبير قطعتين، بلكونة كبيرة بالشاليه، طرقة خاصة بالشاليه. العنوان الإسكندرية، مدينة 6 أكتوبر، شاطئ النخيل العجمي، الكيلو 21. الشاليه مرتفع عن الأرض حوالي 1.5 متر، بينه وبين البحر حوالي من 4 دقايق ل5 دقايق مشي، وفي الشارع الرئيسي 25 متر، شارع رئيسي 25 متر. الشاليه ليس عليه أي مدنيات ولا متأخرات، آخر وصل مياه وكهرباء، الاستلام فوري في نفس اليوم سواء كاش أو قسط. إن شاء الله السعر كاش 540 ألف جنيه كاش قابل للنقاش، و600 ألف و590 ألف جنيه قسط على سنتين. في حالة القسط بندفع نص المبلغ والنص التاني على سنتين، وكل 3 شهور بندفع قسط. ويا ريت كل اللي يشوف الفيديو يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ويذكر الله ويشترك في القناة ويفعل الجرس واعجاب ليصلكم كل جديد من شركة الماهر للتنمية العقارية. وللاتصال بنا phone واتس 015 85 22 917 و 010 29 59 88 13. ويوجد بالمدينة إن شاء الله أمن وبوابات وحراسة، حاجز أمواج في البحر، شاطئ خاص، كافيهات وحمامات سباحة، مطاعم، فنادق، أسواق فتح الله، قسم شرطة. ويوجد لدينا شقق وشاليهات الورد بليكس كاش وقسط على سنتين. وإن شاء الله نشوفكم في عرض جديد وعقار جديد. وكان معكم محمد ماهر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.